دوار اوذال الدهيسه. يعني هذه هي اللي يعني انضرت، يعني شحال الناس كان عندهم المعلومة غلطه، كيقولوا كرانخا، كيقولوا الناس الجيران ديالنا السيد ساكن قدامنا مشات له 30 يعني 30 راس ديال الغنم مشات توفات، هو يعني تقاس يعني بالعافية شوية وداوه للسبيطار ونعاس واحد الليلة يعني في المستعجلات. المطالب ديالنا دابا يعني حنا الزيتون يعني كل سنة كنا كنستافدوا منه، يعني انا واحد يعني كيكون كنطحن واحد العام 14 طن الزيتون، والله العظيم الا 14 طن جاتني في الماكينة 7000 درهم، يعني 50 فرنك الكيلو في الحد السفلي، 7000 درهم الزيتون. دابا التعويضات يعني الا كان شي تعويضات ولا كان شي حاجة. دابا الزيتون كامل مشى؟ لا مشى، انا ما بقى لي 3 جنانات مشاو الزيتون والله العظيم. الا غير الزيتون كاين شي حاجة اخرى؟ الكرموس والداليه والزيتون، يعني فالمحصول هذا هو اللي مشى في هذه الارض هذه. انا يا مصطفى التهامي من دوار اودال. حنا هذا الحريق اثر فينا بزاف ومشينا الزيتون هنايا بزاف، ضعنا في الشجر ديالنا هنايا، كان عندنا واحد المنتوج ودابا بقينا بلاشي، مشات الشجرة، مشات الداليه والزيتون مشات بزاف، وكاين الناس مشات لهم البهايم ديالهم كانت في الخلا، وكاين اللي مشات له الغلام، وحنايا ضعنا بزاف في هذا الحريق. وزعما الصراحة حنا كنطلبوا من المسؤولين ومن المدير ديال الفلاحة ومن السيد العامل، كنطلبوا زعما يعوضونا بشي تعويض ديال الفلاحة، شي طلب هيدا نعملوا شي طلب ان شاء الله الزيتون والشجر ونخلفوا هذا الشيء، وكنطمعوا غير في شي معاونة هكا يدعمونا بشي غرس هيدا، بشي معاونة ديال الغرس. والله ينصر سيدنا والله يرحم الوالدين. وحنا كنطلبوا شي، حنا محتاجين هذا الغرس ومحتاجين شي دعم. حنا بقينا على الله هنايا وكلشي تحرق الغابة، كلشي محروق.